من بدأ في حفظ هذا الكتاب العظيم أو من أتقن هذا القرآن، فالله سبحانه وتعالى نسأله بمنه وكرمه أن يمن علينا بإكمال مثل هذه الدورات، وإن شاء الله يعني نقيم الحلقات في بداية الفصل، وتكون إن شاء الله أول من يحضرها بإذن الله عز وجل. وهذا في ختام هذه الدورة لا يسعنا إلا أن نشكر الله سبحانه وتعالى الذي تفضل علينا فتمت هذه الدورة وحضر المشايخ جزاهم الله خيرا. ويعني تمت كل ما تم من جهود، كلها بفضل الله عز وجل، ليس لنا حول ولا قوة، الحمد لله رب العالمين. ثم الشكر للمشايخ الكرام الذين أفنوا من وقتهم وأتوا مبكرا في الصباح جزاهم الله خيرا على ما بذلوا من جهود لأجل الطلاب، فجزاهم عند ربهم عز وجل. وهذا تكريم بسيط إن شاء الله، نبدأ به إن شاء الله. تفضل رئيس النادي تكريم المشايخ. الشيخ محمد رشيد، تفضل إن شاء الله، جزاه الله خيرا. الشيخ حسن عماد، الشيخ كمال الرحمي، الشيخ محمد العالم، الشيخ أحمد عياض،